السلام عليكم، اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، في نهار جديد، نهار فيديو كله طاقه، كله حداقه، كله حماس، ما كاين اختي غير الحكاين والتيد التخمان. واخيرا عفى الله على هاد الكوزينه، غادي نبدا نخمل فيها وغادي نبدا بقنت ايوا هادشي اللي كاين البنات. اليوم ان شاء الله غادي نخمل ثلاثه ديال البلايص. المهم كل مره غنحيد عليا حاجه ان شاء الله غير يوصل هكا العيد يلقى الدار كمجموعه. كي قلت لكم غنبدا هاد العيد هذا غنبدا بالكوزينه هي الاولى. عاد ديك الساعات نشوف الا نخمل هكا البيوتا، ولا المهم البيوتا دغيا راه نهار واحد كتبدي فيه الدار كامله. ايوا اختي الكوزينه لا اله الا راكم عارفين، جبت تحت البوطاجي داك المنظمات، داك الشيء المجر، الفران، هادي. المهم ما قلت غادي نجبد، ما نجبدش عليا كل شيء. هذا الروتين هذا تكمله الروتين ديال البارح. ان شاء الله قلت زعما كاين في العشيه فاش تغديت صافي كنت شفتوني جمعت الدار وتغديت داك الشيء صافي فاش ساليت. جيت لهاد تحت الحوض هذا اللي حالته مكرفص. اصلا حيت هكاك داير بداك الزليج، ما هكا كريت الدار بحال هكا، بداك الزليج هكاك داير، وتما كان البوطه كتطلق الصدا. ديما كنبغي نشري هادو كديري غير ب 13 درهم. واختي لا اله الا الله، والله الا كنمشي للسوق كنساهم، ديما كنبغي نشريهم، كنساهم هكا باش نفرجهم. ايوا صافي قلت المهم انا ما غادي ندير والو لحد الساعه لهاد البلاصه ولا الدار كامله. ما غادي ندير واحد ما راكم عارفين دار الكرام، ما كتعرفي تبقاي، ما كتعرفي تخرجي، ما كتعرفي زعما كاين شنو غادي ديري. غير نقيت وصافي، نقي داكشي فين الناس فين جالسه وصافي. كي قلت لكم زعما هاد البلاصه ممكن ندير فيها داك الجير فليكس اولا داك البابي بان، زعما هادشي انا عارفاه، ولكن ما بغيت ندير زعما حتى خطوه. المهم هاد الساعه دابا كنقيت مازال ما شريت حتى حاجه صراحه. صافي ديما كنقول نشري زعما ما كنديرش بالي 100% مع هاد الكوزينه هادي، وحق الله العظيم الا زعما لا اله الا الله. المهم اول حاجه كيفشو بجيت ديها هذاك تحت البوطاجي، خويتو تما كاين عندي البوطاط، كاين عندي هاد البرودويات، هاد الشيء اللي داير انا تحت البوطاجي. صافي المهم خويتو كامل وحكيتو. ما عقلتش واحد البنت كانت قالت لي شنو غادي ندير للصداع، وما عقلتش شنو قالت لي. المهم درت لها غير داك البرودوي ديال اوني وخلطته مع داك اسبيروكس من عاد شريكو بالروايح. خنقوني، ولكن المهم حكيتو تنقى شويه وصافي، ما تنقاش 100%، ولكن اختي ما غاديش نطيح انا صحتي على قبله. المهم غير نقيه وصافي، كي قلت لي نغسل ليه غير وجهه. هادشي اللي كاين البنات. المهم نقيت تحت، قلت لكم تحت الحامض مزيان. حكيتو، مسحتو، خليتو ينشف. جيت غسلت هاد المنظمات هادو اللي دايره فيهم انا هادشي. المهم هنا بعدا غادي نوريكم هاد البوماده اللي كتعاني اختي من زرق الزيت داك الصغير. هادي راه دقه بطله. انا فاش دخلت لهاد الدار هادي مع ما كانتش مسكونه، دخلت ليها ولقيت فيها واحد شويه زرق الزيتات دوك صغيورين. ايوا اش انا نقول لكم، الحمد لله فاش درتها زعما كاين مشى، ما بقاش ليا. كتلقاي مقتول وكتلقاي المهم غابر. صافي المهم شديت البنات، غسلت داك الشيء مزيان كله، غسلت دوك البيدوات ديال الزيت، حاطه تما البيدوات ديال الزيت القصري، حاطه هنايا هذا ديال الطارو حاشاكم، حاطه داك المنظمات قلت لكم غسلتهم كاملين، فركتهم فريك كاع البرودويات غسلتهم. المهم ريحه التيدو جميل، تنقى. ومسحت حتى البلاكارات، ما صورتش معكم، راه حتى البلاكارات فركتهم فريك حتى هما. ايوا جا اختي هنايا الروينه، نزلت لهاد المجر هذا. صافي قلت هاد النهار زعما غنحيد عليا شي حاجات. المهم ما غاديش يدوز عليا خاوي، ميم سفيان كان في المدرسه، تغديت الدار مجموعه، وقلت صافي نحيد عليا. والله الا البنات هي صعيبه غير البديه، وفاش كتنقي وكتسالي والله يا البنت على راحه، ما نكذبش عليكم. المهم هنايا شفت هاد المجر هذا مع حل سد جبد هادي، حط هادي، دير هنايا صافي كيترول ليا تقرب ليا. المهم هاد المجر هذا هو اللي دايره فيه داك تقد كنتقدا. زعما كاين لحسن الحظ زعما انا ما كنجيبش زعما كاين كميات كثيره وداك الشيء. نجيب انا كميات كثيره ما عرفت فين غادي ندير هذا الشيء، كنجيب القياس اللي كيقدني وصافي. هنايا البنات لي بات ما لقيت فين نديرهم. العدس حتى هو كاين واحد المنظمات عندي، واحد البواطات كندير فيهم هذا الشيء، عامرين شي خصو يخوا شي ما خصوش يخوا. المهم قلت غادي ننظمو، اليوم غادي غير نتولو ونقاد داك الشيء باش اللي عندي. اما ان شاء الله ناويه زعما ديما يا اختي عليا انا زعما ديما كنبغي نمشي للسوق نشري هذوك دايرين ب5 دراهم. هذوك المنظمات يكونوا بحال نحيد عليا كاع القراعي، داكشي اللي ما لايق نحيدو ونستفو ونقادو، يكون داكشي منظم الله على راحه. معنا عندي واحد البلاكار الفوق عرفتي بعيد عليا فيه غير الماعن، حيتاش الا كان داك البلاكار قريب ليك تقدري ديري فيه كتقديه، وتقدري فيه ديري فيه منظمات كيتغبروا. زعما كيغبروا ما كيبانوش، زعما تقدري ديريهم في داك البلاكار ما كيبانش زعما كاين
الروينه وداكشي. انا ندير ديك المنظمه اللي كتجر وعندي هذا المجر هذا كنحلو كيخلعني والله الا كنبقى ديما كصافي كنرجع نسدو. ايوا صافي قلت اليوم غادي نحيدو غادي نمسحو. راه مسحت الداخلاني ديالو، مسحت زعما حيدته كامل، مسحت تما بجافيل، نقيته مزيان، كنمسح ونعاود كنمسح ونعاود. عاود مسحت ثاني المجر حتى هو بداك التفرديت اللي كيكون داكشي، مسحته وقديته حتى هو وصافي نظمته. المهم هكا نظمته. هاد الشبيكه درت فيها داكشي د الحلوى ماء الزينه وداكشي الخميرات وداكشي، وهذه خليت داكشي تما حتى كي قلت لكم ناخذ منظمات. المهم ما لقيتهم زعما ما لقيت ما فين نحطهم. حطيتهم غير تما داك العدس الحمار ولي باط وداكشي حتى نغسل دوك البواطات ونشوف الا خوات شي حاجه زعما نرجع نقاد داكشي. المهم المهم داكشي على قد الجهد وقد الحال داكشي اللي عندي زعما كنقضي به وصافي. هنا المهم كي قلت لكم ديك البواطه درت فيها داك لي باط وداكشي ما لقيت فين حطيتهم تما جمعتهم زعما يبقاو مجموعين في ديك المنظمه. ايوا وهنايا البنات هاد العطريه صراحه ما كتكرهي زعما شي مجر كامل تكون فيه غير قريعات صغار ديال العطريات ديري فيهم داك السودانيه، القزبور يابس، السانوج، زرع الكتان. المهم داكشي انا دايره هنا في هاد البواطه حيت ما عرفتش فين ندير صراحه. عندي غير داكشي كيكون غير شويه والله الا زعما كيرون الدنيا. عندي غير شويه من حاجه كيرون الدنيا وصافي. المهم حطيتهم جمعتهم في هاد البواطه باش ما يبقاش داكشي مرون. هنايا بنوريكم هاد الكاوكاو هذا البنات راه ما عرفتش داكشي اللي خرج فيه. واش خسر ليا واش نلوحو؟ قولوا لي نتوما واش نلوحو اولا نغسلوه ولا شنو؟ صافي مبقاش صالح. ما عرفتش واش سواس واش خسر واش غمل، ما عرفتش شنو طرالي. المهم خليته تما. تتقولوا لي في لي كومونتير اش غادي ندير لداك الكاوكاو، ما عرفتش صراحه اش غندير. المهم داك المجر ساليت منه حتى هو قديته. ايوا دزت هنايا لهاد المنظمه هاد المنظمه حتى هي كي قلت لكم هي اللي دايره فيها هاد البواطات. كل وحده في شكل. هاد البواطات هادو دايره فيهم زعما كاين اللي صالح كاين اللي تا هو غير شويه. المهم وانا غنظم من بعد فاش غنغسلهم وغنخويهم وداكشي عاد غادي نمشي لداك المجر اللي كنت درت فيه لي باط وداكشي، وغادي ديك الساعه الا بواطه كانت خاويه وداكشي غادي نست. فهمتوا كيفاش؟ المهم هاد الكحل هذا راه عندي منه واحد، عندي منه ثلاثه جوج شميكات صغار، وعندي في هاد القرعه ما عرفتش شنو نكذب عليكم ما عرفت هو الزر حيت انا ديجا شاريه زرعه البصله كنت كنديرها لشعري. هادي عندي السانوج ما عرفتش بالضبط. المهم انا نكذبش عليكم كنشري بعض المرات هادشي ديال السانوج وهادشي بعض المرات كنشري ما كنعرفو كاع ما كنعقلش على سميتو. المهم داكشي يقدر غنلوحو ما عندي ما ندير به اصلا ما كنستعملوش وصافي. المهم خويت هذيك من ديك البواطات خويتهم تما حطيتهم تما حتى نسالي ليهم وجيت اختي نفرك هاد الشبكه. اش نقول لكم؟ اش غنقول لكم البنات؟ راه قلت لكم دابا الكوزينه كتشد شويه هكا الوقت. يعني فاش كيكون داكشي ميدام وفاش كتكون ميدام الغبره كيكون داكشي لاصق. ايوا المهم فركتها حيدت هاد الادير والله العظيم. لا اليوم غدا ولكن اليوم صافي كتاب زعما نقيها ونظم داكشي. المهم عرفتي درت ليها غير اوني ودرت ليها جافيل ودخلتها هنايا الحمام وبقيت عليها بحك حك حك. راه غير ما صورتش معكم صافي حيدت طاختي الكاميرا بديت زعما كنكفض كنحك ونقول ما حكيت الله يا البنات واحد الراحه. وصافي هنايا هي اخر حاجه غنشللها وغادي نديرها تسقطر غنخليها زعما تسقطر على بما نسالي داكشي الاخر. المهم هانتوما كنشلل فيها والله عرفتي تنقاد راه كي كانت راه ما نعاودش لكم. كانت داكشي معلك ما نعاود لكم عرفتي. ايوا المهم نقيتها الله عرفتي فاش تنقات يا سلام. المهم هانتوما كي كتبان لكم غنخليها تسقطر وغادي ندوز هنايا الكوزينه. هنا البنات راه باقا ما درت حتى حاجه صافي غير خويتها دزت ديريكت نغسلها باش نحيدها عليا. صافي هنايا هاد الجهه هاد الحيط هذا قلت غادي زعما كي قلت لكم كتمشي بقنت صافي هاد الحيط هذا قلت غادي ندوز عليه تا هو ب نمسحو بجافيل. درت فيه جافيل درت داك اسبيروكس داك البرودوي حتى هو. المهم هذا الحيط هذا قلت غنحيدو عليا. وبالنسبه للمجوره حتى هما صراحه بيض نقادهم دايره فيهم كيسان طباصل. هاد المجوره فين دايره انا الماعن. المهم المجر الاول اللي كيترول اللي زعما صافي كيترول بزاف راه قديتو. هيا خويت القرائي هادو كاملين خديتهم باش نغسلهم حيت كلهم مسخين. كي قلت لكم بغيت نشري منظمات يكونوا كلهم بحال دابا مثلا هذه في شكل وهذه في شكل هذه في شكل فهمتوا. المهم درتهم يتغسلوا. هذوك الغطايات ديال هاد القرا حيت هاد القرايه باقيين نقيين غادي غير نمسحهم غير من هنايا من برا حيت باقي نقيين داكشي علاش ما خويتهمش. صافي هادو درتهم في ميكات. هادشي اللي كان هنايا في هاد المنظمه هذه
فهاد المنظمات هادو درتهم في ميكات بما نغسل هادو وديك الساعه نرجعهم ان شاء الله، بما عاوتاني نشري زعما كي منظمات يكونوا زعما بحال فهمتوا كيفاش، حيت صافي مبقاوش عاجبيني هادشي، باش يكونوا كبار، باش نيت داكشي اللي نظمت في داك المتجر صافي دوك لي باط والقطاني وداكشي نلقى فين نديرهم، واخا اصلا انا ما كنجيبش كميه بزاف، كنجيب غير القياس وصافي. هادشي اللي كاين. المهم دابا غادي نغسل هادشي، غنغسل هاد المنظمات هكا كاملين، غنغسلهم صافي، عاد نخليهم ينشفوا، عاد ديك الساعه ان شاء الله نرجع هادشي كل حاجه بلاصتها. المهم صافي هنا كيف شفتوا ضربت لهم حتى هما بواحد الفركه، عرفتي مع واحد القناه كيكونوا هكا مصغين، شديت المهم فركتهم ودوزت عليهم حتى بالموس مع دوك القناه كيكون داكشي ملاصق. المهم غسلتهم نقيتهم كيف شفتوا، زعما كاين كل منظمه في شكل. هادو راه رخاصين دايرين ب3 دراهم، كاينين هذوك المنظمات كنشريتهم ب15 درهم، ومع كتشوف كتشري منظمه كتشري غير القياس، الا كثرت كنشري غير جوج من الحاجه. هادشي اللي كاين، داكشي علاش ولا ليا هادشي ما عرفت كي داير مرون. زعما ما كتكرهيش زعما ديري زعما كلشي بحال يكون داكشي منظم على حقو طريقو، باش انت كتعرفي زعما اللي عندك اللي ما عندكش. المهم انا زعما كنقي داكشي اللي عندي كي قلت لكم، ومن بعد ديك الساعه يحل المهم الانسان ينقي بعدا داكشي اللي عنده. المهم عرفتي راه فركتهم واحد الفركه، غسلتهم انتما هذوك ديال العطريه، حيدت ليهم غير الغلاقه، غسلتهم حتى هما كلشي بالتيجو جافيل، وراه حكيتهم مزيان مزيان. المهم نقيت الدنيا ما نعاودش لكم صافي. المهم خليتهم هنايا يتسقطروا، ديك الشبيكه ديالهم حتى هي راه خليتها كتسقطر، الحيط راه مسحتو نقيتو، المجر تا هو نقيتو تحت البوطاجي. ايوا صافي. المهم هذا النهار هذا قلت زعما نحيد عليا هذا الشيء. ديك الساعه الله باقي ليا هذا الفران اللي كتشوفوا، ما نعاودش لكم باقي ليا الفران، اما هنا فوق البوطه هذا راه ديما كنمسحو ديما يدي عليه، غير هو هذا النهار هذا ما مسحتوش. ايوا تا هو موسخ، عرفتو حالته. وصافي درت ليه هذا البرودوي، خليته زعما يبقى زعما كيقولوا يترقد داك البرودوي، زعما خليت واحد 5 دقائق بحال هكاك صافي. جيت غير حكيت واحد الحكه اللي خفيفه، والله الا هاد البرودويات قد ما زعما هما خايبين الا كثرتي فيهم ويضروك في يديك وداك الشيء، ولكن راه ما نعاودش لكم الله. كتفركي غير فركه وحده صافي كيتنقى داك الشيء. المهم نقيت وشوفوا كيولى البنات يا سلام. هاد الريوسه حتى هما راه مسحتهم. ايوا مسحت دوك الحديدات حتى هما راه مسحتهم مزيان، حيت هما فاش كندير لهم داك البرودوي كيبقى داك الوسخ كيطيح غير بوحدو. ايوا صافي تنقاو حتى هما مسحتو. ايوا العقبه ان شاء الله الفران دابا خصو واحد المناتي فركه. المهم صافي نقيت هذاك هنايا. ايوا دابا صافي ساليت جففت الكوزينه البنات، نقيتها، المعينات اصلا كانوا مغسولين. غسلت غير ديك البواطات خليتهم تما يتسقطروا. خويت داكشي حطيته فوق البوطاجي وقلت غادي ندير العشاء. صافي حتى الكوزينه زعما ساليت منها صافي، قلت هذا النهار بركه. صافي جا وقت باش ندير العشاء، درت البنات لي بات بصوص بيشاميل والدجاج والفرماج. الله يا البنات كي جاو هاد لي بات اش غنقول لكم، شوفوا هنا راه باقي داكشي محطوط بما يتسقط داكشي، وغنمسح البواطات وغنرجعهم بلاصتهم. حيت صافي اللي مهم راه درتو، زعما داكشي اللي نقيتو راه زعما اللي مهم هو نقيت داكشي وقديتو. المهم بالنسبه للعشاء البنات غير جربوا هاد العشاء، اقتراح العشاء راكم عارفين الانسان كيتلف هكا في العشاء. درت لي بات بصوص بيشاميل كي قلت لكم وصدر ديال الدجاج. هنا البنات بالنسبه للصدر ديال الدجاج درت بصيله مشلضه، درت شويه الزيت وخليتها تشحر تدبالت. صافي زدت البنات الصدر ديال الدجاج، لا هذا البنات راه لادان، بغيت نقول لكم الصدر ديال لادان اولا الصدر ديال الدجاج. درت العطريه شويه الخرقوم شويه ما كثرش البنات، شويه البصل حيت ما عنديش بزاف، شويه البزار شويه الخرقوم شويه السكينجبير المليحه. وهنايا البنات كندير قزبور يابس. ومهم الصدر ديال لادان كي قلت لكم زدت معها واحد الريز ديال الثومه حكيتو. صافي حكيت الريز ديال الثومه، البصله مشلضه، الصدر ديال لادان، وديك العطريه اللي قلت لكم، شويه خرقوم بزار سكينجبير غير شويه ما تكثروش، ملحه قزبر يابس تا غير شويه. وفي الاخر من بعد ما تشحر زدت المعدنوس مقطع. عرفتوا جا اش غنقول لكم، واعر واعر واعر، جا العشاء غزال. هنا البنات لي بات عندي هاد المقارونيه هادي، الماء عادي يعني سخنت الماء، درت فيه ورقه سيدنا موسى، الزعتر المسند الرسمي ديال لي بات ورقه سيدنا موسى والزعتر، درتهم تما يتسلقوا مع مليحه وشويه زيت العود. لي بات البنات باش يجيو بنان سلقوهم بزيت العود ضروري، زعما ديروا فيهم زيت العود ما ديروش الزيت العاديه. ايوا صافي. المهم قلت لكم خليتهم يتسلقوا صافي. هنايا البنات سقطرتهم، زدت البيشاميل، راكم عارفين البيشاميل الحليب والزبده والدقيق المهم راكم عارفين. صافي خلطت كلشي في ديك الكاسرونه، خلطت البيشاميل مع المقارونيه مع صدر ديال مع داك لادانت
اللي درت مع بصيله من بعد ما طابو داكشي. والفرماج البنات ضروري، الفرماج راه كيعلك، خصوصا داك فرماج حمر، عرفتي راه كيجي واحد البنه. اش نقول لكم، مولفه كنديرهم بصوص طوماط حتى هي، ولكن دابا درتهم غير بهذا البيشاميل، راه جاو يا سلام مع الزعتر ورقه سيدنا موسى، جاو غزالين. المهم ها نتوما البنات غنقرب لكم الكاميرا وتشوفوا كي جا داكشي معلك معلك معلك. اختي راه التليفون راه ما عنديش شي كاميرا اللي واو، ولكن داكشي جا غزال. كان هذا هو اخر الفيديو ديال اليوم، تهلاو ليا فراسكم، السلام عليكم.